مرحبا بكم، عصام برهومي membre de كارتاجينا. نهار السبت 11 جانفي مع ماضي ساعة باش يكون عندنا un événement هايل في السليمانية. سي مراد الجبالي وعرفات بن مرزوع مش يحكيونا على deux périples. سي مراد الجبالي مش يحكي لنا على ال périple de Hannon. C'est un suffète بعثوا le sénat de Carthage pour découvrir les côtes africaines على المحيط الأطلسي. وعرفات بن مرزوع مش يحكي لنا على ال voyage نتاعو اللي عمله على البسكليت من تركيا حتى للصين. ماذا بينا تكونوا حذانا، راهو l'événement بلاش و c'est très intéressant comme événement، وتجيو زاد تعملوا شوية تصاور في المدينة العربي.